ما درنا والو. لا، درنا بزاف الصراحه. سبحان الله. حتى حنا بدينا la Coupe du Monde بالكرواسيا، وشفتوا دابا الناس اللي كانوا كيهضروا، حنا وكرواسيا في demi-finale. سبحان الله. دابا المغرب اللي دارتها في demi-finale. سبحان الله. دابا المغرب اللي دارتها في demi-finale. في عام الفيل سنة 570 ميلادية. سبحان الله. في شوف، باش نكون قاصح مع المغاربه، عمري ما ديتها فيهم. علاش؟ كره عندهم la passion في الدم، هاك ديما كيهضروا في الخوا، كيبغيو يديروا شي حوايج اللي ماشي مزيانه في الصلاح ديال المنتخب. سبحان الله. اول ملي كتشوف الدراري اللي دخلوا اليوم تقاتلوا، هذه المهمه. درنا واحد العائلة اللي كبيره، البلاد تا هو معنا، داروا النية. سبحان الله. Mais اللي فرحانين حنا هي l'Afrique، زدنا ال demi-finale المرة الاولية في حياتها. كان المغرب هي الاولية. سبحان الله.